ما حكم المرأة التي ترفع صوتها على زوجها وتتطاول عليه بالكلام؟ في صح؟ موجود؟ ها؟ موجود. احنا نسميها قليلة أدب. المرأة اللي ترفع صوتها على زوجها قليلة أدب، ما هي مؤدبة. وقد يصل الأمر بها إلى الإثم، لا يجوز لها لعظم حقه أن ترفع صوتها على زوجها، فهي هذا قلة أدب، ولا سيما إذا رفعت بغير حق. إذا رفعت صوتها بغير حق آثمة.